يسعد لي اوقاتكم حبايبي. اليوم الفيديو تبعنا مختلف، وحبينا اليوم نطلع مشوار وحبينا نشارككم اجواءنا. وهلا هون وصلنا ويلا نبلش. هلا هون اول ما وصلنا استقبلنا هالمكان اللي كتير حلو، شوفوا معي هالمناظر اللي كتير حلوة. هلا هون رح نفوت لجوا ونشوف الاجواء والتشكيلة الواسعة من الورود، بصراحة كتير حلوين. وهلأ هون طلعنا من هذا القسم، ما شاء الله بصراحة الألوان بتجنن والروايح كتير عطرة وحلوة. هلأ هون بدنا نطلع للقسم الثاني واللي هو الألبسة والحجابات وكتير شغلات حلوة كمان هون. هلأ هون كمان فتنا على قسم المستلزمات المطبخ كامل هون بيكون موجود. هلأ هون بنتي مصرة تظهر الوردة بكل الفيديو. وهلأ هون فتنا على أكتر قسم كلياتنا بنحبه. وهلأ هيك بنكون خلصنا جولتنا، وإن شاء الله يا رب تكون نالت إعجابكم. وإذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تدعمونا بالاشتراك.